مرحبا طلبتنا الأعزة، هذه المحاضرة الرابعة من مادة الموليكولر بيولوجي النظري. خلال هذه المحاضرة سيتم شرح آليات DNA repair. DNA replication is a highly accurate process, but errors can occasionally occur, such as DNA polymerase inserting a wrong base. Uncorrected errors may sometimes lead to a serious consequences such as cancer. Repair mechanism correct the errors. إذن خلال عملية تضاعف ال DNA واللي هي عملية غاية في الدقة، تحدث أحيانا بعض الأخطاء، ومثال عليها حشر قاعدة نيتروجينية خاطئة بواسطة إنزيم DNA polymerase. هذه الأخطاء طبعا تقود إلى تبعات خطيرة جدا، مثلا حدوث السرطان. لذلك عملية الإصلاح لابد أن تجري لتصحيح هذه الأخطاء اللي تحدث. In rare cases, errors are not corrected, leading to mutations. In other cases, repair enzymes are themselves mutated or defective. DNA repair processes exist in both prokaryotic and eukaryotic organisms. Most of the errors during DNA replication are promptly corrected by DNA polymerase by proofreading the base that has just been added. إذن في حالات نادرة هذه الأخطاء الحادثة تؤدي إلى حدوث طفرات. في حالات أخرى عملية حدوث الأخطاء يراجع إلى إنزيمات الإصلاح نفسها، لأنها أما تكون مطفرة أو معطلة. عمليات إصلاح DNA طبعا توجد في كلا الكائنات، حقيقية وبدائية النواة، ومعظم هذه الأخطاء تصحح بصورة مباشرة أثناء عملية تضاعف DNA بواسطة إنزيم DNA polymerase، وذلك بتصحيح أو proofreading نسميها القاعدة اللي تم إضافتها للتو. So, proofreading activity that assists most of the replicative polymerases is responsible for removal of incorrectly incorporated nucleotides from the primer terminus before further primer extension. إذن عملية تصحيح DNA واللي هي تساعد انزيمات التضاعف اللي تكون مسؤولة على إزالة القواعد اللي مرتبطة بصورة خاطئة من نهاية البرايمر قبل أن تتم عملية استطالة البرايمر في عملية تضاعف DNA. Therefore, the polymerase checks whether the newly added base has paired correctly with the base in the template strand. If it's the right base, the next nucleotide is added. If an incorrect base has been added, the enzyme makes a cut at the phosphodiester bond and releases the wrong nucleotide. وعليه البوليمريز، انزيم البوليمريز يشيك لنا فيما إذا أنه القاعدة التي تم إضافتها للتو هل هي مزدوجة بصورة صحيحية أو غير مكملة لهذه القاعدة اللي موجودة على الشريط القالب. إذا هي صحيحة النيوكليوتيد الآخر راح يتم إضافته. إذا كانت هذه القاعدة غير مكملة أو خاطئة، فإن إنزيم البوليمريز يعمل على قطع الآثار الثنائية الإستر، وبالتالي تحرير هذه القاعدة النيتروجينية الخاطئة أو النيوكليوتيدة الخاطئة المضافة بصورة خاطئة. So this is performed by the exonuclease action of DNA polymerase 3. Once the incorrect nucleotide has been removed, a new one will be added again. وعليه فإن هاي العملية راح تنجز بواسطة الفعالية القاطعة أو الإكسونيوكليز أكتيفيتي إلمن للدي إن إي بوليميريز 3. حالما النيوكليوتيدة الخاطئة تزال، فإن النيوكليوتيدة الجديدة راح يتم إضافتها مرة أخرى. إنزيم الدي إن إي بوليميريز 3 عنده فعالية
قاطعة اللي هي اكسونيوكليز اكتيفيتي. هنا أذكركم طلاب احنا سبق وإن أخذنا بأنه هاي الفعالية القاطعة هي للدي ان اي بوليميريز 1. اوكي، واللي هو دي ان اي بوليميريز 1 يملك فعالية قاطعة بالاتجاه 3 إلى 5، يعني عكس الدي ان اي بوليميريز 3 اللي هو يبني باتجاه 5 إلى 3. هذا فقط للتذكير. هنا الدي ان اي بوليميريز أيضا إلى هذه الفعالية، ولكن الفرق شنو؟ أنه ذاك الدي ان اي بوليميريز 1 هاي للمعلومات هذاك يعمل على عملية هضم البرايمرات حتى يبدي في اوكساكيك فراغمنتس باللاجنج ستراند حتى يبدي دي ان اي بوليميريز 3 انه بيبني. هنا لا، هنا في تصحيح الاخطاء اللي قد تحدث على مستوى القواعد. فالدي ان اي بوليميريز 3 عنده فعالية قاطعة بالاتجاهين، بالخمسة لثلاثة وثلاثة إلى 5. وحالما النيوكليوتيد الخاطئة اللي تم إضافتها بصورة خاطئة تزال، فإنه دي ان اي بوليميريز 3 راح يضيف لنا النيوكليوتيد الصحيحة مباشرة ويمشي بعملية التضاعف. Now, the proofreading has 3 mechanisms. Okay, first, DNA polymerase adds a new base at the 3 end of ground new strands. The template has guanine and polymerase incorrectly add thymine rather than cytosine to the new strands. إذن هذا قلنا الخطأ اللي دا يحدث بالبوليميريز بالبداية، هذا اللي راح يحدث، أنه الدي ان اي بوليميريز ايش راح يضيف لي؟ يضيف لي قاعدة ثايمين إلى قاعدة الجوانين الموجودة على التمبلت. زين، الدي ان اي بوليميريز راح في نفس الوقت راح يشخص أنه هناك أكو خطأ حدث، لذلك أكو عندي مسبير، يعني ازدواج خاطئ، ازدواج قاعدي خاطئ. بعدها the DNA polymerase uses 3 to 5 prime exonuclease activity to remove the incorrect thiamine from the 3 end of the new strand. إذن وعليه فإن ال DNA polymerase بعد ما يحدد هذا الازدواج الخاطئ يعمل على إزالة هذه القاعدة وإبدالها بالقاعدة الصحيحة، وهذا كله يحدث بالنيو ستراند وليس بالتمبلت ستراند. هذا بالنسبة للبروف ريدنج. أما عندي الآلية الثانية اللي هي Mismatch repair. DNA damage accumulates in cells over time as a result of exposure to exogenous chemicals and physical agents. That is cigarette smoke, asbestos, ultraviolet light, etc., as well as endogenous reactive metabolites including reactive oxygen species ROS. إذن العطب بالدي ان اي يتراكم بالخلايا بمرور الوقت، وهذا ينتج عن تعرض لنوعين من العوامل. اما تكون عوامل خارجيه مثل الكيميائيات والعوامل الفيزيائيه بصوره عامه مثل السيجاريت سموكس، اسبستوس، الترافايوليت. زين، السيجاريت سموك والاسبستوس هي من العوامل الكيميائيه، الالترافايوليت من العوامل الفيزيائيه الخارجيه. او احيانا اندوجينوس رياكتيف ميتابولايتس، عوامل الايض الداخليه اللي من عندها reactive oxygen species اللي نختصرها ROS، اللي من عندها singlet oxygen والبيروكسيد الهيدروجين إلى آخره. Another source of DNA damage is error that occurred during normal DNA replication. Nucleotide misincorporation generates DNA base-pair mismatch during DNA synthesis. وعليه فإن العوامل الأخرى اللي أو المصادر الأخرى للعطب اللي يحدث بالدي ان اي هي تنتج عن أخطاء خلال عملية التضاعف الطبيعية للدي ان اي. راح يحدث مثل ما قلنا عملية ازدواج نيوكليوتيدي خاطئ، وينتج عنه ما نسميه بالبيس دي ان اي بيس مسماتش، الازدواج القاعدي الخاطئ، قاعدة لقاعدة أثناء عملية DNA synthesis. Therefore, DNA damage, if unrepaired, has the potential to generate mutations in somatic or germline cells, which can alter cellular phenotype and cause dysfunction and disease such as cancer. وبالتالي فإن عطب DNA إذا لم يتم تصليحه فراح تكون هنالك احتمالية بتوليد طفرات في الخلايا الجسمية أو الخلايا الجرثومية،
واللي هذه تغير الشكل المظهري للخلايا وبالتالي تسبب خلل وظيفي وينتج عنه أمراض كالسرطان مثل ما أسلفنا سابقا. To prevent such deleterious effects, cell possesses multiple mechanisms to repair DNA damage and thus prevent mutations. One such system is a critical pathway known as DNA mismatch repair. وعليه فإنه لمنع هكذا تأثيرات ضارة الخلايا تملك آليات متعددة لتصليح الدي ان اي وحتى تمنع حدوث هذه الطفرات. عندنا مسار اللي هو سميناه بالدي ان اي mismatch repair pathway. So DNA mismatch repair is a highly conserved biological pathway that plays a key role in maintaining a genomic stability. وعليه فإن DNA mismatch repair هو مسار حيوي محافظ جدا يلعب دور مهم بالمحافظة على الاستقرارية الجينية أو الجينومية. عندنا many errors are corrected by proofreading, but a few slipped through. Mismatch repair happens right after a new DNA has been made, and its job to remove and replace mispaired bases once that weren't fixed by proofreading during replication but are instead corrected after replication is completed. ومثل ما أسلفنا بأنه العديد من الأخطاء يتم تصحيحها بواسطة عملية البروف ريدنج السابقة، ولكن قسم من عندها يفلت من الإصلاح. تجينا عملية أخرى اللي نسميها هي المسماتش ريبير، وهذه تحدث بعد أن يتم تخليق الدي ان اي، ووظيفتها هو لإزالة وتبديل كل المسبيرد بيسز الأزواج اللي مزدوجة بصورة خاطئة. حالما تحدث هاي العملية، حالما أنه هاي الأخطاء لا يتم إصلاحها بواسطة البروف ريدنج خلال عملية الريبليكيشن، فبدل من هذا راح تبدي المسماتش ريبير اللي هي تصلح فيما بعد أن يكمل عملية الريبليكيشن دي ان اي ريبليكيشن ويتم إصلاحها. The enzymes recognize the incorrectly added nucleotide and excise it. This is then replaced by the correct base. If this remains uncorrected, it may lead to more permanent damage. إذن الإنزيمات اللي تميز لي هذه القاعدة اللي غير متطابقة أو المضافة بصورة خطأ تزيلها، بدلها، وطبعا بطبيعة الحال إذا هذا ما راح يصلح فراح يؤدي إلى خلل مستمر. Now we have a question. How do mismatch repair enzymes recognize which of the two bases is the incorrect one? إذن سؤالنا هو شلون الإنزيمات تميز لي بأنه هاي القاعدة اللي أضافت هي القاعدة الخطأ، لأنه احنا قلنا كمل الريبليكيشن. اوكي، راح تيجي آلية المسماتش ريبير مو مثل البروف ريدنج. البروف ريدنج راح نصلحها، هي تشتغل وتصلحها، بس من المسماتش ريبير كمل واجا قرأ، شلون يعرف انه الثايمين خطأ ويزيلها لو الجوانين خطأ؟ اوكي، ويزيلها ويخلي ادينين هنا. زين، اذا زال من هذا القالب، اذا لعب بالقالب صار عندي خيطين بيهن خطأ، بيهن طفرة. زين، شلون راح يعرف انه هذا هو النيولي ستراند او هذا اللي هو التمبلت ستراند اللي لازم ما يلعب بيه؟ اوكي، انظمة الاصلاح ما تلعب بالتمبلت ستراند. نعم، ببساطة على مستوى البروكاريوتس in E. coli after replication the nitrogen base adenine acquires methyl group CH3. The parental DNA strand will have methyl group whereas the newly synthesized strands lacks them. إذن بالإيكولاي بعد ما تتم عملية الريبليكيشن شنو اللي راح يكون؟ الخيط القديم
دائما يكون مثيليتد، مجاميع مثيل تجي على بعض قواعد الأدينين، زين، وهذه لا تحدث في الخيط الجديد. بالخيط الجديد ما تحدث هاي العملية. Based on the methylation status, exonuclease can remove the wrongly incorporated base from the newly synthesized non-methylated synth. وبالاعتماد على عملية المثيلة هذه اللي تحدث، فإنزيمات الإكسونوكليز راح تزيل هذا الثايمين، ما تزيل الجوانين وتضيف أدينين، راح تزيل هذا الثايمين وتضيف سيتوسين. The resulting single-strand gap undergoes repair DNA synthesis and ligation by DNA polymerase 3 and DNA ligase respectively. بعد عملية الإصلاح اللي تصير هنا، عملية إضافة القاعدة راح تتم بعملية الصحيحة بواسطة مثل ما تعرفون DNA polymerase 3، والجابس اللي راح تكون هنا موجودة راح يتم لحمها بواسطة إنزيم اللايجيز. Now in human. In human, the mechanism is similar to that in E. coli, but the DNA polymerase sigma binds and nicks the mispair in newly replicated DNA. Therefore, the processes that allow the original strand to be identified in mismatch repair involve a recognition of nicks single-strand breaks that are found only in the newly synthesized DNA. إذن في الإنسان العملية راح تكون مشابهة لما موجود بالبكتيريا، فقط ال DNA polymerase ويختلف اللي هو سيجما مثل ما تتذكرون سابقا اللي موجود بالإيوكاريوتس. هذا طبعا هو راح يربط ويسوي القطع بالمسبيرز، قواعد المزدوجة بصورة خاطئة بالنسبة للدي ان اي مثل ما قلنا الجديد وليس التمبلت القالب. وعليه هاي العمليات تسمح للخيط الأصلي أن يميز، وبالتالي فإن عملية المسماتش ريبير فقط تسوي تمييز للنيو ستراندز أو النكس اللي بنيو ستراندز، تاركة الخيط القديم بدون أي تغيير. الآن أيضا مراحل اللي تتم بها عملية المسماتش ريبيرز. First, a mismatch repair is detected in newly synthesized DNA. There is a guanine in the new strand paired with thymine in the template old strand. إذن أول شيء أنظمة الإصلاح المسماتش ريبير راح تسوي ديتكشن مثلا على سبيل المثال أنه الجوانين اللي راح يرتبط ويا الثايمين بصورة خاطئة. زين. The new DNA strand is cut and a patch of DNA containing the mispaired nucleotides and its neighbors is removed. إذن اللي راح يصير راح يتم قطع النيوكليوتيدة اللي موجودة أو الخاطئة، أوكي، بالخيط الجديد ومعها النيوكليوتيدات المجاورة، فتصير عندي قطعة كاملة هذه راح يتم إزالتها من الخيط الجديد. The missing patch is replaced with correct nucleotides by DNA polymerase. إذن راح تضاف هذه القواعد بصورة صحيحة حتى تعوض لي هاي القطعة المفقودة، وهذه تتم بواسطة DNA polymerase. The DNA ligase seals the remaining gaps in the DNA backbone. اللايجيز راح يعمل على بناء آصرة فوسفودايستر بونز هنا حتى يلحم هذه النك المتبقية، وبالتالي يسوي لي سيلينج لهذه الجاب. Other DNA damage repair mechanisms. Double-stranded break repair. Two major pathways, non-homologous, end joining, and homologous recombination are used to repair double-stranded breaks in DNA. That is, when the entire chromosome splits into two pieces. إذن اللي أخذناه سابقا الآن أنه هو أخذنا السنجل ستراند بريك ريبير السابقا. هسه راح نجي على الدبل ستراند بريك ريبير، يعني الدبل ستراند بريكس، القطع اللي يصير في كلا شريطي الدي ان اي.
عندي مسارين أيضيين كبيرين في إصلاح القطع الثنائي، يعني القطع المزدوج للدي ان اي، وبالتالي كسر شريطي الدي ان اي اثنين. الاولى نسميها non homologous end joining، والثانيه homologous recombination. one of the now direct reversal of DNA damage. خلينا نعرف هذا الموضوع بعدين ننتقل للفروقات بين non homologous end joining and homologous recombination. One of the most important mechanism of direct DNA reversal repair is reversal alkylation damage by DNA alkyl transferases. In alkylation, damage of a methyl CH3 group attached to an oxygen atom in the guanine by guanine methylation. إذن واحدة من أهم الآليات هو نسميها بالدايركت دي ان اي ريفرسال ريبير. طبعا هذه تتم عملية تحول جوانين إلى ميثيليتد جوانين، مجموعة من الميثيل ترتبط بذرة الأكسجين في الجوانين تؤدي بعملية الالكيليشن تؤدي إلى تكون الميثيليتد جوانين. عندي انزيمات اسميها انزيمات الدي ان اي الكيل ترانسفيريز تعمل على عملية الإصلاح. The methyl pairing guanine, if not fixed, will pair with thymine rather than cytosine during the DNA replication. Fortunately, human and many other organisms have DNA alkyl transferases that can remove the methyl group, reversing the reaction and returning the base to normal. إذا عملية إضافة الميثيل للجوانين وتكوين الميثيليتد جوانين ما يتم إصلاحها، فإن الجوانين يرتبط وبصورة خاطئة مع الثايمين بدلا من الارتباط مع السيتوسين. وبالإنسان ولحسن الحظ وبقية كثير من بقية الكائنات أنه الدي ان اي الكيل ترانسفيريسز اللي موجودة تستطيع أن تزيل مجموعة الميثيل، وبالتالي إرجاع الجوانين إلى طبيعته وارتباطه بالسيتوسين بدلا ما أنه يكون ارتباط خاطئ مع الثايمين. Excision repair. Damage to one or few bases of DNA is often fixed by removal, excision, and replacement of the damaged region. In base excision repair, just the damaged base is removed. In nucleotide excision repair, as in the mismatch repair mentioned above, patch of nucleotides is removed. إذن هنا عندي نوعين من الإكسيشن ريبير، عندي بيس إكسيشن ريبير وعندي نيوكليوتايد إكسيشن ريبير. بالإكسيشن ريبير واللي هو يبدل لي قاعدة بقاعدة أخرى، طبعا بالبيس إكسيشن ريبير فقط القاعدة المعطوبة هي التي تستبدل، بينما بالنيوكليوتايد إكسيشن ريبير مثل المسماتش ريبيرز الباتش قطعة كاملة من النيوكليوتيدات بالإضافة للنيوكليوتيدة المعطوبة يتم إزالتها. The base excision repair of a deaminated cytosine. Deamination converts a cytosine to uracil. This results in a double helix in which a guanine in one strand is paired with uracil in the other. The uracil was formerly a cytosine but was converted to uracil. إذن عملية الديامينيشن أو عملية إزالة الأمين اللي تحدث تؤدي إلى أنه الجوانين يرتبط ويا اليوراسيل. اليوراسيل هذا هو سابقا كان سيتوسين، بس بعملية deamination أصبح يوراسيل. The uracil deaminated cytosine اللي هو كان يعني هو سيتوسين أصبح deaminated cytosine صار يوراسيل is detected and removed by glycolase leaving a baseless nucleotide. اللي راح يصير أنه قاعدة اليوراسيل تشخص وتزال بواسطة إنزيم الجلايكوليز، وراح يترك لي نيوكليوتيدة عديمة القاعدة، نيوكليوتيدة ما بها قاعدة. بعدين هذه النيوكليوتيدة عديمة القاعدة the baseless nucleotide is removed leaving a nucleotide hole in the DNA backbone. راح تزال هذه النيوكليوتيدة عديمة القاعدة وراح يخلي لي فجوة في ال DNA. The hole is filled with the right base by a DNA polymerase and the gap is sealed by DNA ligase.
إذن هذه الفجوة كل ما هنالك راح يجي الدي ان اي بوليمريز يملأها بالقاعدة الصحيحة، يخلي سايتوسين هنا، اوكي، والنكس اللي موجودة هنا، الكسور الموجودة هنا راح تلحم بواسطة انزيم اللايجيز. Nucleotide excision repair of a thymine dimer. UV radiation produces a thymine dimer. In a thymine dimer, two thymines that are next to each other in the same strand link up via a chemical reaction between the bases. This creates dislocation in the shape of the double helix. إذا اللي يحدث عندي بتكوين الثايمين دايمر تجي عندي قاعدتين من الثايمين متجاورات لبعضها، يحدث بيناتهم تفاعل كيميائي فترتبط فيما بيناتهما، بدل ما ترتبط بالأدينينز اللي موجودة تحت، هذا يؤدي إلى اختلال في شكل ال DNA. Once the dimer has been detected, the surrounding DNA is opened by helicase to form a bubble. بعد أن يميز هذا الدايمر تنفتح بواسطة إنزيم الهيليكيز كل هاي القواعد الأواصر الهيدروجينية، وبالتالي راح تتكون لي فقاعة. Enzymes cut damaged region thymine dimer plus neighboring regions of same strand out of the bubble. إذن راح تجيني الإنزيمات وتقطع لي هاي القطعة مالت الدي ان اي واللي حاوي على الثايمين دايمر وترفعها خارج الفقاعة اللي تكونت. DNA polymerase replaces the excised cut out DNA and a ligase seals the backbone. إذن اللي راح يجيني الدي ان اي بوليمريز ويبدي يبني كما هو معلوم لدينا، وتبقى ايضا النكس هنا، ويجي انزيم الدي ان اي لايجيز ويبني لي الفوسفودايستر بوندز بتوينها اللي موجوده هنا. Double-stranded break repair. Some types of environmental factors such as high energy radiation can cause double-stranded breaks in DNA. Splitting a chromosome in two are dangerous because large segments of chromosome and the hundreds of genes they contain may be lost if the break is not repaired. هنا مثل ما سبق وأن وضحنا عندي النوع الآخر اللي هو الدبل ستراندد بريك ريبير، وهذه تحدث بواسطة عوامل بيئية كالأشعة المؤينة العالية، واللي قد تسبب قطع في كلا الشريطين، وهذا خطورته أنه يؤدي إلى قسم الكروموسوم إلى نصين. هذا القسم أنه راح يؤدي إلى فقد قطعة من الكروموسوم، بالتالي فقد المئات من الجينات اللي تحويها هذه القطعة إذا هذا الخلل ما تم إصلاحه. ومثل ما قلنا two pathways involved in the repair of double-stranded DNA breaks are the non-homologous end joining and homologous recombination pathways. Now, in non-homologous end joining, the two broken ends of the chromosome are simply glued back together, right? But this repair mechanism is messy and typically involves in the loss or sometimes addition a few nucleotides at the cut site. So, non-homologous end joining tends to produce mutations, but this better than alternative loss of the entire chromosome. إذن اللي يحدث عندي هنا بالnon-homologous أنه القطع اللي مكسورة للكروموسوم هذه ترجع فقط مجرد أنه ترجع ترتبط من جديد، ولذلك هاي العملية مباشرة تتم الارتباط. لذلك هذه العملية تكون عملية فوضوية، وبعض الأحيان أما تؤدي إلى فقدان أو إضافة بعض النيوكليوتيدات. لذلك أنه دائما هذا يميل إلى أن ينتج لي طفرات، يعني non-homologous end joining repair يميل إلى أن ينتج لي بعض الطفرات، وعلى أي حال هذا يعتبر أفضل من فقدان ذراع الكروموسوم بصورة كاملة. But in homologous recombination, information from the homologous chromosome that matches the damaged one or from sister chromatid, if the DNA has been copied, is used to repair the break. هنا اللي دا يحدث أنه هو homologous recombination، إعادة ارتباط متجانس، فإن المعلومات اللي فقدناها هنا بعملية الكسر أو إذا فقدت بعض النيوكليوتيدات راح يعتمد هذه خيوط
هذا الدي ان اي لهذا الكروموسوم على المناظر إلها من الكروموسوم الآخر، وتتم عملية الإصلاح بالحصول على هذه المعلومات. In this process, the two homologous chromosomes come together and the undamaged region of the homologue or chromatid is used as a template to replace the damaged region of the broken chromosomes using sequences copied from these homologue. وفي هذه العملية اللي راح يصير أنه راح تقترب الكروموسومات من بعضها، والكروموسوم اللي ما بأي كسر راح يعمل كقالب اوكي للكروموسوم المعطوب او اشرطه الدي ان اي المعطوبه، وباستخدام هذا السيكونس فما راح يصير عندي لا اضافه ولا فقد بالكروموسوم بعد اصلاحه. وعليه homologous recombination is cleaner than non-homologous end joining and thus not usually cause a mutation. اذا بما انه هذه العمليه دي يعتمد على كروموسوم هو انتاكت وسليم، اذا العمليه هي انظف من العمليه السابقه، عمليه اللي قلنا عليها ميسي فوضويا non homologous end joining، واللي عادة ما تحدث بها أي طفرات. Now, DNA proofreading and repair in human disease. In many cases, mutation in genes that encode proofreading and repair proteins are associated with hereditary cancers that run in families. For example, hereditary non-polyposis colorectal cancer, also called Lynch syndrome, is caused by mutation in genes encoding certain mismatch repair proteins. Since mismatched bases are not repaired in the cells of people with the syndrome, mutation accumulate much more rapidly than in cells of an unaffected person. إذن في العديد من الحالات الطفرات الجينية اللي تشفر لبروتينات الإصلاح أو بروتينات التصحيح تكون مرتبطة مع السرطانات المتوارثة، يعني السرطانات المتوارثة بين العوائل في العائلة الواحدة. خلينا نقول على سبيل المثال عندنا hereditary non-polyposis colorectal cancer واللي يسمى أيضا بمتلازمة لينش. هذا سبب عن طفرات في جينات تشفر لأنظمة الإصلاح اللي هي بالضبط المسماتش ريبير بروتينز، الجينات اللي تشفر لهاي البروتينات اللي تدخل في المسماتش ريبير. وبما أنه المسماتش بيسز أو القواعد المرتبطة بصورة خاطئة ما يتم إصلاحها في الخلايا للأشخاص اللي عندهم هذه الحالة أو عندهم هذه المتلازمة، فإن هاي الطفرات راح تتراكم وبالتالي راح تكون أسرع من تراكمها في الشخص اللي ما عنده متلازمة لينش. This can lead to development of tumors in colon, as we said earlier. People with xeroderma pigmentosum are extremely sensitive to light. هنا عندي متلازمة أخرى أو حالة أخرى نسميها الزيروديرما بيجمنتوسم واللي تحدث بالجلد. اللي يعانون منها حالة يكونون جدا حساسين للأشعة فوق البنفسجية. This condition is caused by mutation affecting the nucleotide excision repair pathway. When this pathway doesn't work, thymine dimers and other forms of UV damage can be repaired. People with derma pigmentosum develop severe sunburns from just a few minutes in the sun, and about half will get skin cancer by the age of 10 unless they avoid the sun. إذن الأشخاص اللي يعانون من حالة زيرو ديرما بيجمنتوسم تتسبب هاي حالتهم من طفرات تأثر على مسار الإصلاح بالنيوكليوتيد اكسجين ريبير، وهذه طبعا مثل ما قلنا سابقا أنه تحدث بها الثايمين دايمرز وبقية الأشكال من اليوفي دامج اللي لا يتمكن الجسم من إصلاحها أو الخلايا من إصلاحها. الأفراد اللي عندهم زيروديرما بيجمنتوسم ببساطة طبعا يطورون حروق شمسية مجرد أن يتعرضون للشمس لمدة دقائق معدودة، ونص من عندهم من الممكن أن يطورون سرطان الجلد تحت عمر 10 سنين إذا ما تجنبوا أشعة الشمس بصورة مستمرة. فهذا النوع الآخر من الدمج وطريقة إصلاحه، وإذا لم تتم إصلاحه شنو اللي تبعات مالته.
لهنا تكون قد انتهت المحاضرة الرابعة لمادة Molecular Biology. Thank you for listening.